نكملوا les exercices في le cours d'association des conducteurs ohmiques. إذا هذه راه la deuxième série اللي خصصناها le diviseur de tension. إذا بالنسبة l'exercice 3 راه إلا كنتو خدمتو لا بارتي ديال لو ديفيزور دو طونسيون مزيان، خدمتو l'exercice 2 مزيان، راه l'exercice 3 ما غاديش تلقاو فيه مشكل. إذا غادي ندوزو دغيا غادي نخرجوه. الوغ شنو عندي في هاد ليكزارسيس؟ عندي ان ديفيزور دو طونسيون. مناش نتكون من هاد لا ريزيستونس، يعني من واحد لو كونديكتور اوميك دو ريزيستونس R1 واحد لو كونديكتور اوميك دو ريزيستونس R2 كي سون مونتي اون سيري. اذا في هاد يو ا بي، هاد لا طونسيون يو ا بي هي اللي كنسميوها لا طونسيون دونطري. هاد لا طونسيون اونتر سي بي، يعني هاد لا طونسيون اونتر لي بورن دو لا ريزيستونس R2 هادي كنسميوها لا طونسيون دو سورتي. إذا في البارتي الأولى لو ديفيزور دو طونسيون اي ا فيد. فاش كنقولوا ا فيد يعني هنايا ما كاين حتى ديبول، يعني اونتر سي في هاد لا برونش سي و بي ما كاين حتى ديبول. إذا هنايا كنقولوا بأن هاد لو ديفيزور دو طونسيون راه ا فيد. A exprimé en fonction de UE, R1, R2, l'intensité U du courant qui circule dans le circuit. إذا هاد l'intensité de courant اللي دايزه في هاد السيركوي هي رمزنا ليها ب E. الوغ باش نحسبوها عندي طريقه واحده، هي انني نطبق لا لوا دوم. اذا بالنسبه لا لوا دوم اذا غادي نطبقو اونتر ا اي بي. اذا شنو كيقول لي لا لوا دوم؟ بان يو او شنو كتساوي؟ يو او راه هي يو ا بي. الوغ يو او راه كتساوي لا ريزيستونس اونتر ا اي بي. اذا لا ريزيستونس اونتر ا اي بي هي لا ريزيستونس ايكيفالونت ل R1 و R2. إذا R1 و R2 sont montés en série، بالتالي la résistance équivalente هي R1 plus R2. alors UE كتساوي R1 plus RE fois I، وبالتالي كنجبدو I هي la tension d'entrée divisée par R1 plus R2. يعني هادشي بحال اللي شفنا في le cours. B on déduit l'expression de la tension de sortie en fonction de UE, R1 et R2. يعني هنايا في هاد l'expression de US ما كاينش l'intensité de courant، بالتالي يعني راه كنقلبوا على la relation de diviseur de tension. إذا عندي US شنو كتساوي؟ إذا إلا طبقت لا لوا دوم entre les bornes ديال هاد R2، إذا US شنو كتساوي؟ كتساوي هاد لو كورون اللي دايز في R2 هو I، هو النيت I. إذا سي I fois R2، وبالتالي كنجبدو شحال هي اي سي يو اس سي لا طونسيون دو سورسي ديفيزي بار R2. اذا عندي دابا اي كتساوي هاد ليكسبرسيون تساوي يعني هادشي اللي هنا كيساوي هادشي، وبالتالي يو اس ديفيزي بار R2 est égal يو او ديفيزي بار R1 بلس R2. وكنلقاو هاد لا ريلاسيون اللي هي نيت لا ريلاسيون ديال لو ديفيزور دو طونسيون. إذا بالنسبة لسي عطاونا لي فالور نيميريك دو يو او ديال لا طونسيون دونطري د R1 د R2. إذا هنايا طلبوا منا تكالكولي، راه حنا مازالين في لا كيسيون سي. إذا هنايا راه ما كايناش هاد لا كيسيون دي. كالكولي لي فالور دو اي اي دو يو اس. هنايا يو اس ماشي يو او، لان يو او راه عندنا لا فالور ديالها. إذا باش نحسبوا غادي نعوضوا في ليكسبرسيون. إذا باش نجبد لا فالور دو اي غادي نجي لهاد اي اللي هنا، لان الا جيت لهاد ليكسبرسيون هذا ما عنديش يو اس، عاد غادي نحسبها، وبالتالي غادي نحسب انطلاقا من هاد لا ريلاسيون هادي. الوغ اي سي يو او ديفيزي بار R1 بلس R2. كنعوض بلي فالور. هنايا رد البال غير لي ريزيستونس. اذا لي ريزيستونس هنايا عندي بالكيلو اوم. اذا غادي نحول الاوم، يعني غادي نضرب في 10 أس 3، وبالتالي كنلقى هاد لانتونسيتي دو كورون سي 8,7 fois 10 à la puissance moins 4 اوم اللي نقد امبير باردون اللي نقد نكتبها سي 0,87 ميلي امبير. يعني هنا غير بغيت نحول الميلي امبير. Alors deux, le diviseur de tension alimente maintenant un conducteur ohmique dont la résistance est 1 ohm. Le diviseur de tension est dit en charge. Alors هنايا فاش كنجيو اونتر سي اي بي هاد لا برونش هادي ونديرو هنايا واحد لا ريزيستونس. اذا هنا كنقولوا هاد لو ديفيزور دو طونسيون اي اون شارج، يعني راه عامر هنايا بواحد لو ديبول اللي هنايا راه ان كوندكتور اوميك اللي عطاونا لا ريزيستونس ديالو. الوغ ا ريبريزونتي لو شيما دو سيركوي رياليزي. اذا هنايا هذه هي لو مونتاج الاول، يعني هاد لو ديفيزور دو طونسيون ا فيد، وبالتالي غادي نزيدو هنايا واحد لا ريزيستونس، يعني واحد لو كوندكتور اوميك اللي عنده لا ريزيستونس ار. بالتالي كنقول دابا راه عندي واحد ديفيزور دو طونسيون اللي هو شارجي.
إذن هذه دائما هي UE لا طونسيون دونطري. مي هنايا فاش زدنا هاد ار هاد US غادي نرمزو لها US بريم اللي غادي نشوفوها غادي نقارنوها مع US اللي قبل ما ندير هاد ار ونشوفو في لا كيسيون الاخرى غادي نشوفو واش هاد US بريم واش كتساوي US قبل ما نديرو هاد لا ريزيستونس. الوغ هنايا اللي نردو البال بان هاد لانتونسيتي دو كورون اللي دايزه هنايا هاد اي يعني فاش غادي توصل لهنا راه هاد لانتونسيتي دو كورون اللي غادي تدوز في R2 راه ماشي هي اي لان هاد لو كورون فاش غادي يوصل لهاد البوين اللي هي ان نو غادي تفرق. مثلا نديرو هنايا نسميو هاد لانتونسيتي دو كورون اللي دايزه في R2 نسميوها E2 وهادي نسميوها E3 يعني فاش غادي يوصل لهاد لو نو غادي تفرق الجوج واحد لا بارتي غادي تدوز في هاد لا ريزيستونس R2 وحده غادي تدوز في هاد لا ريزيستونس R. Alors B déterminer la résistance équivalente RE à l'association des conducteurs de résistance R2 R. يعني هاد R2 و R غادي نحسبوا la résistance équivalente ديالهم. Alors R2 R sont montés en parallèle. La résistance équivalente ديالهم راه كتحقق هاد la relation 1 sur RE est égal 1 sur R2 plus 1 sur R. وكان نجبدو هاد RE يعني هنايا راه حنايا نقزنا واحد ليطاب وبالتالي هادشي راه دابا ولا معروف. راه الا كنتو خدمتو لي زيكزارسيس اللي درنا قبل صافي هادشي غادي يبقى يبان لكم ساهل. وبالتالي حسبنا هاد لا ريزيستونس ايكيفالونت سي déterminer la résistance équivalente R'(E) à l'ensemble du circuit. دابا غادي نحسبوا لا ريزيستونس ديال السيركوي كامله. اذا في الاول شنو درنا حسبنا هاد لا ريزيستونس ايكيفالونت لهاد R1 R2 و R هي اللي عوضناها ب R ايكيفالونت. دابا شنو غادي نديرو غادي نعوضو لي ريزيستونس كاملين بواحد لا ريزيستونس ايكيفالونت اللي رمزنا ليها ب RE بريم. اذا شنو بقى لينا حنا عوضنا هادي وهادي بواحد لا ريزيستونس ايكيفالونت. الوغ هاد لا ريزيستونس ايكيفالونت لهادو بجوج هادو راه هاد لي دو ريزيستونس سون مونتي اون سيري وبالتالي لا ريزيستونس ايكيفالونت ديالهم هي المجموع ديالهم. الوغ شنو غادي نكتبو بان R prime E est égal RE plus R1. عندي هاد RE يعني ممكن هنايا في هاد ليطاب نجي نعوض هاد RE بهاد l'expression ديالها. D on déduire les intensités de courant dans les conducteurs des résistances R1, R2 et R. إذا دابا شنو غادي نحسب غادي نحسب هاد l'intensité de courant I يعني اللي دايزه في لا ريزيستونس R1 l'intensité de courant اللي دايزه في لا ريزيستونس R2 لان ماشي بحال بحال و l'intensité de courant اللي دايزه في لا ريزيستونس R اللي رمزنا ليها ب I3. الوغ هنايا باش نحسب هاد I اذا هنا ماشي بحال الكاستيون الاولى ماشي بحال فاش كان عندي ما كانش عندي هاد ار يعني هاد لو ديفيزور دو طونسيون ا فيد ما كانش عندي هاد ار يعني ممكن نحسب دغيا هاد اي بلابليكاسيون دو لوا دوم اونتر ا اي بي. يعني قلنا بان يو او كتساوي هادشي اللي درنا في البارتي الاولى قلنا بان يو او راه كتساوي يعني كتبنا بان يو او كتساوي اي فوا ار1 بلس ار2. هنا ما يمكنناش نطبقوا هاد العلاقه هادي علاش لان هاد R2 ما دايزاش فيه لا طونسيون اي ما دايزه فيه واحد لا طونسيون E2 اللي عاد غادي نحسبوها. اذا هنايا شنو غادي نديرو باش نحسبوا هاد اي غادي نجيو لهاد لي مونتاج ايكيفالون اما هذا واما هذا. اذا نجيو لهذا غادي تجينا بسيطه. اذا باش نحسب اي عندي هنايا R بريم او عندي او بالتالي ممكن انني نطبق لا لوا دوم. اذا غادي نطبقوا هنايا شنو غادي يعطيني بان يو او est égal I fois R prime E ونجبد I هي la tension d'entrée divisée par R prime E. اذا عندي هاد R prime E ممكن انني نحسبها عندي هاد لي فالور كاملين ممكن انني نحسبها وبالتالي ممكن انني نحدد هاد I طلاقا مع هاد ليكسبرسيون. اذا دابا باش نحدد لا طونسيون I2 اذا I2 هي اللي دايزه في هاد R2. اذا هنايا الا طبقت لا لوا دوم شنو غادي تعطيني بان يو اس بريم يعني هاد لا طونسيون دو سورتي في هاد الحاله شنو كيساوي R2 فوا I2 وبالتالي كنجبد شحال هي I2 هي يو اس بريم يعني لا طونسيون دو سورتي
divisé par R2. إذا هنايا شنو المشكل اللي عندي؟ أن هاد US بريم ما عنديش لا فالور ديالها، لأن راه ماشي هي اللي حسبت في الكاستيون الأولى، يعني راه ماشي هي فاش كيكون هاد R ما كاينش، لا. إذا هنايا غادي تختلف، وبالتالي كيفاش غادي ندير نحسب أنا دابا US بريم؟ إذا شنو غادي نطبق؟ غادي نجي لهنايا لهاد لو مونتاج هاد لو مونتاج ايكيفالون. إذا هنايا US بريم شنو غادي تساوي؟ دابا فاش جمعت هاد لي دو ريزيستونس في ريزيستونس وحده، راه ولا دايز فيها لا طونسيون لانتونسيتي دو كورون اي، وبالتالي عندي هاد ار او وعندي اي. اذا ممكن انني نحسب يو اس بريم. اذا يو اس بريم شنو كتساوي؟ كتساوي ار او، يعني ار ايكيفالونت في هاد المره، ماشي ار دو، يعني ماشي هاد ما يمكنناش نقولوا راه هي ار دو. الا بغيت نخدم ب ار دو خصني نخدم ب اي دو. اذا الا بغيت نخدم ب اي يعني ما غاديش تبقى لي هنايا ار دو ولكن ار ايكيفالونت. اذا هنايا يو اس بريم هي ار ايكيفالونت فوا اي، وكنجبدو دابا كنعوضو هاد يو اس بريم في هاد ليكسبرسيون دو يو دو، وبالتالي كنلقى اي دو est égal R équivalente fois I divisé par R2. إذا هذه هي I2. ممكن دابا نحسب لا فالور ديالها، لأن عندي R équivalente هي هذه، عندي R2 وعندي I اللي غادي نكون حسبتها في لا كيسيون اللي قبل. دابا باش نحسبو عاوتاني I3. إذا I3 شنو غادي نطبق؟ إلا بغيت US بريم شنو كتساوي؟ كتساوي I3 فوا R، يعني دائما لا لوا دوم. إذا هادشي اللي كتبنا هنايا US بريم شنو كتساوي I3 فوا R. alors I3 est égal US بريم divisé par R. إذا باش نحسبو هاد US بريم هي هادي اللي حسبنا، هي هادي اللي حددنا لا ريلاسيون ديالها. alors كنعوضو هنايا، وبالتالي I3 شنو كتعطيني RE divisé par R fois I، وكنكونو حددنا حتى I3، يعني ممكن انني نحسب لا فالور ديالها. بالنسبه ل I3 ممكن نحددها بلا لوا دي نو، يعني عندي هاد اي، عندي I2، غادي نطبق لا لوا دي نو في البوان سي. لا لوا دي نو شنو كيقول؟ بان اي تيغال I2 بلس I3، عندي I2 عندي I، alors I3 تيغال I moins I2. eux montraient que la tension، إذا بالنسبة ل question eux montrait que la tension de sortie a alors US prime différente de US. إذا شنو هي US؟ هي هاد لا tension de sortie فاش كيكون هاد لو diviseur de tension à vide. US prime هي la tension de sortie فاش كيكون هاد لو diviseur de tension chargé. وبالتالي باش نبينوا بانهم مختلفين شنو غادي نحددوا؟ غادي نحددوا يو اس. اذا يو اس قبل ما تكون عندي هاد لا ريزيستونس هنايا شنو كتساوي؟ كنطبقوا لا ريلاسيون دو ديفيزور دو طونسيون، سي لا طونسيون دونطري فوا R2 ديفيزي بار R1 بلس R2. مي فاش كيولي عندنا هنايا واحد لا ريزيستونس R، كيفاش كنحسبوا هاد يو اس بريم؟ يعني في الحاله فاش كنزيدو هنايا واحد لا ريزيستونس، يعني هاد لو ديفيزور كيولي شارجي. اذا هاد يو اس بريم كنجيو كنحددوه مع هاد لو مونتاج ايكيفالون. alors يو اس بريم شنو كيساوي هاد ار او divisé par la somme ديال les résistances entre A et B، c'est R1 plus RE fois UE. إذا كتشوفوا بأن هاد يو اس بريم راها ديفيرون دو يو اس بريم، ديفيرون دو يو اس، لأن هنايا راه عندي R2 وهنايا كنخدموا ب R équivalente إلا بغينا نحددو يعني بلا ريلاسيون دو ديفيزور دو طونسيون، وبالتالي راهم مختلفين هاد لي طونسيون دو سورتي في الحالة الأولى وفي الحالة الثانية. دابا بالنسبه للاكزارسيس 4 عندنا ان ريوستا. اذا قلنا بالنسبه لو ريوستا راه ممكن نعوض بها هاد لي ريزيستونس R1 et R2 pour réaliser un diviseur de tension. اذا هاد لي ريوستا شحال عندها لا ريزيستونس توتال؟ اذا فاش كنقولوا لا ريزيستونس توتال هي فاش كنخدم هاد الريوستا كامله، يعني لا ريزيستونس في اونتر هاد لي دو بورن، هاد لي دو بوين، راه كنستعملوا هاد لا ريزيستونس كامله. comporte 6 positions de 0 à 5، يعني مقسمة ل 5. Déterminer la valeur de la tension de sortie pour la position 2 du curseur.
يعني فاش كنجيبو الكورسور لهاد البوزيسيون، يعني لهاد التدريجه الثانيه، شحال غادي تكون هاد لا طونسيون دو سورتي. اذا قلنا حنا بالنسبه لا طونسيون دو سورتي راه بحال اللي عندنا هاد لو مونتاج دو ديفيزور دو طونسيون. اذا هاد يو اس شنو غادي تساوي؟ اذا هنايا راه يو اس كتساوي ار 2 ديفيزي بار ار 1 بلس ار 2 فوا يو او. اذا حتى هنايا هاد يو اس شنو كتساوي؟ كتساوي هاد لا ريزيستونس اللي خدمنا حنايا، حيت الريوستا شنو هي واحد لو فيل كوندكتور، يعني واحد السلك داير هنايا. فاش كناخدو هاد الريزيستونس كامله، يعني كناخدو هاد السلك كامل الطول ديالو، حنا كنعرفوا بان هاد داك لو فيل كوندكتور كل ما كان لا لونغور ديالو كبيره كل ما كانت لا ريزيستونس ديالو، لان قلنا بان لا ريزيستونس دان فيل كوندكتور est égale la résistivité fois la longueur divisée par la section. يعني كل ما كان لا لونغور ديال هاد لو فيل كبير كل ما كانت لا ريزيستونس ديالو كبيره. اذا بالتالي انا فاش كناخذ من هنا حتى لهنا راه كنخدم هاد لا لونغور ديال لو فيل كامل. فاش كناخذ لو كورسور يعني هاد البوزيسيون هنايا غير هنا، يعني كناخذ غير هاد الطول ديال هاد السلك حد هنايا. بالتالي كناخذ واحد لا لونغور ديال هاد لو فيل صغيره. الا كانت لا لونغور دو فيل صغيره راه غادي تكون حتى لا ريزيستونس ديالو صغيره. فاش كنبدا نزيد في هاد لو كورسور كنحركو، يعني فاش كنوصل لهنا راني خدمت هاد لا ريزيستونس كامله. اذا هنايا شنو كاين؟ بحال اللي عندي دو ريزيستونس. هاد لا ريزيستونس الاولى هي اللي هي نسميها ار اس. هاد لا ريزيستونس اللي بقات هنايا يعني من الكورسور الفوق، شنو هي لا ريزيستونس اللي كاينه هنايا؟ هي هاد لا ريزيستونس كامله هي ار موا هاد ار اس. الوغ هنايا باش نطبق بحال هاد لا ريلاسيون دو ديفيزور دو طونسيون، شنو كنكتب؟ يو اس سي ايغال ار اس، يعني هاد لا ريزيستونس اللي كاينه هنا ديفيزي بار ار اس بلس هاد لا ريزيستونس. وحنا كنعرفوا بان هاد لا ريزيستونس بلس هادي راه ايغال لا ريزيستونس ديال هاد لو ريوستا كامله، يعني ديفيزي بار ار. راه شفنا هادشي في لو كور فوا يو او. اذا شنو عندي انا ار اس؟ اذا ار اس شنو خديت؟ هاد لا ريزيستونس مقسمه على 5، خديت انا 2/5 من هاد لا ريزيستونس، يعني ار اس سي ايغال 2 ديفيزي بار 5 فوا ار. وكنعوض هنايا. الوغ يو اس شنو كتساوي؟ كتساوي 2 ديفيزي بار 5 فوا ار ديفيزي بار ار فوا يو او. وبالتالي ممكن انني نحدد دابا يو اس est égal 2 divisé par 5 fois UE. Alors la tension d'entrée c'est 9 volts. Alors US شنو كتساوي؟ كتساوي c'est 2 fois 9 divisé par 5 est égal 3,6 volts. كتلاحظوا بالنسبه لهاد لا طونسيون راها صغيره على لا طونسيون دونطري. اذا هنايا سي 3,6 فولت، راه صغيره. ديما كيكون هاد لا طونسيون دو سورتي صغر من لا طونسيون دونطري، داكشي علاش كنسميوه ديفيزور دو طونسيون.